قدموا اللي تحبوا تقدموه، ولا اذا عندك موهبة مرحبا، ولا تحب تحضر معنا حتى في l'ambiance يجاوب حذانا لراديو ماد. نمشيو tout de suite مع سلمى زقرني في رحله للمهديه. Travel Vibes. اليوم نهزكم من بلاد ساحلية في وسط شرقي لتونس، ولاية المهدية. ولاية المهدية ببحوراتها وحوتها، و particulièrement مدينة المهدية ومدينة سلقطة. أولا المهدية هي عاصمة من عاصمات تونس، هي عاصمة من عاصمة تونس، plus précisément عاصمة الفاطميين، معروفة بسقيفة الكحلة اللي هي مدخل كبير للبلاد العربي. كحلة خاطرها ديما ظلام، ما فيها حتى شباك. والمدينة العربي اللي فيها برشا صناعية، ينسجوا الحليل ويصنعوا الذهب والجوهر والمرجان، يعملوا منه أحلى اللباسات التقليدية في تونس، تتكون من القماجة وبامبوناتها الحرير الملونة والحريم والحزام والفرملة والخياطي المطروزين بخيوط الذهب، والتليلة والبسط والخلاخل والشنشان والشناشن والنوافل والونيس والخلال باش ما تطيحش الرداء. والمهدية معروفة زادة ببحوراتها والمقبرة البحرية متاعها. وبحذا المهدية فما مدينة عمرها أكثر من 20,000 سنة قبل ميلاد المسيح، سلقطة سيلكتوم. وهذا علاش فيها برشا آثار، منها الآثار البونيقية والرومانية اللي استخرجوا منها برشا في سيفوسي، منها الصيد الكبير. ومن أهم القطع الأثرية في باردو الدرع لجندي من جنود حنبعل. وما نفلتوش بحورات سلقطة، من أزين البحورات، transparentes وتراو ساقيكم فيها، يقرمشولكم فيهم الحوت الصغير. اما في سلقطة ما فماش كان الحوت الصغير، فما برشا انواع اخرى، خاصة السردينة وال dorade واللميلة تتميز بالمرايات الصفراء اللي على وجهها. وما نجمش نكمل بلاش ما نحكي لكم على الكسكسي بالحوت والعصبان. اما احسن كسكسي بالعصبان كسكسي عمتي جميل. Travel Vibes. سلمى على عمتك جميلة، لازم تذوقنا الكسكسي. أي، سلمى عليها. هي عمتي جميلة ذي في المهدية؟ اي، في قصور السيف. في قصور السيف، اوه قصور السيف. اي، ما نسلمش كان المدينة على عمتي المناظرة. جميلة، نسلم على عمتي الكل. عندك انت الفاميليا غاديكا أي. في المهدية. أي. هيا باهي، سلموا عليهم الكل. لما يا عمتي جميلة يفضلك. نقعد. انا واصحابي الهوني الكل نحبوا نذوقوا الكسكسي، يعني نستنى وقتاش ذوقنا الكسكسي. على كل هو المهدية من احلى المدن، المهدية اللي هي كانت عاصمة الدولة الفاطمية، المهدية اللي فيها احلى مقبره. لا والله لا. اي، مقبرتها جميلة جدا، المقبرة نتاعها انت تعرفها ولا لا يا ياسمين؟ كي تمشي المهدية لازم تمشي تشوف، تمشي تزور المقبرة اللي هي على البحر. شيء كبير، شيء يعمل شيء 66 كيف، مش كان هي كهو، فما زاد عندنا مقبره الهوني في الحمامات على البحر. اي هذيك نعرفها. OK باهي، moi كي يموتوا يموتوا مرتاحين. الله يرحمها وينعمها. الله يرحمها. على كل.